مع رائحة الصباح يولد للحياة أمل، فقط ابتسامة مع بداية صباح جميل، وصباح يبدو وكأنه يقول: اللهم لا تجعل للضيق في صدورنا مكان. صباح نقي وهواء بارد ويوم جميل. إلهي أدم علينا نعمك وارسم على شفاهنا ابتسامة واغمر قلوبنا بالفرح. صباحكم كما تحبون. السلام عليكم صحاباتي الزوينات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. فيديو جديد ونهار جديد اختي، بعد غياب طويل غبت عليكم هاد السيمانة، ما صورت لكم حتى شي فيديو، غير سمحوا لي البنات وصافي، غير شوية ديال العكز وصافي، ما كاين حتى شي حاجة. المهم البنات بارطاجيت معكم الفطور ديالي ديال هاد الصباح، فطور خفيف. خديت هنايا قهيوه، درت قهيوه بحليب هكا معقم، هاد الصغيور خديت غير هاد الصغيور لانني غير انا بوحديتي البنات، صافي راه مشاو للمدرسة. وخديت واحد الكاس ديال دانون وواحد جوج ديال ال petits pains، وكان اختي هذا هو الفطور ديالي ديال اليوم. فطور خفيف كيف قلت لكم، ما الصباح ما قديتش هكا نفطر شي فطور ثقيل ولا. هادشي اللي درت الفطور بارطاجيتو معكم، ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتستافدوا منه شي حاجة. مباشرة البنات مشيت هكا باش نمسح البوطه، لان هي اللي بقات ليا في الشغال، هي اللي بقات ليا ما صوبتهاش، قلت خليني نصور معكم واخا غير القيطات من كل حاجة ولا بلاش. نضت الصراحة هكا شوية بكري وجمعت الدار والدنيا وصبنت. ايوا المهم البنات قضيت شغالي بكري. فاش كنفيقوا هكايا بكري الصراحة كيبقى لينا النهار طويل، ماشي بحال اللي كنفيقوا هكا معطلين ولا كنرجعوا نعسوا صافي كيضيع لينا النهار، ما تيبقى لنا فيه والو، حتى الشغل ما تيكفيناش ليه باش نديروه. عكس اننا كنفيقوا بكري كنديروا اختي الشغيل كامل وتيبقى لنا الوقت فين نجلسوا نتفرجوا في التليفون باش نديروا شحال من حاجة. فاش كتفيق اختي هكايا معطلة راه كتبقاي هي كتزربي على الشغال وصافي. ايوا هاد الايام عكزت شوية الصراحة، كنت كنفيق معطلة صافي، كنوض كنقضي داك الشغيل ديالي اللي عندي بالزربه صافي، وكان صافي وكيدوز النهار ديالي عادي بحال اي نهار وصافي. وداكشي علاش ما كنصورش معاكم. اما فاش كنوض هكايا بكري، اليوم قررت بانني غنفيق بكري شوية وغادي نجمع الدار وهذا. ايوا صافي صدقت ما مصوره معكم ما حتى شي حاجة، وقلت ماشي مشكل اللهم القيطات هكايا ولا بلاش. بالنسبة للبنات الجدادين عندي في القناة كنقول لكم اختي مرحبا بكم والف مرحبا، ان شاء الله يا ربي تعجبكم القناة ديالي. وكنشكر بزاف البنات على التعاليق وعلى التعاليق ديال الفيديو اللي فات، عجبتكم الطبيله الله يخطيكم البنات، شكرا بزاف. الصراحة كتفرحوني هكا بالتعاليق ديالكم، شكرا لكم بزاف البنات اللي عجبتهم. وبالنسبة للبنات اللي سولوني على الثمن، بالنسبة للبنات الطبلة راه راجلي تيبيع داك الطبيلات، باش نكون معكم واضحة وصريحة. اللي بغاتها نخلي لكم الانستغرام ديالي في اول تعليق، تواصل معايا اللي بغات داك الطبيله مرحبا. بالنسبة للثمن راه 1200 درهم بالنسبة للناس اللي ساكنين في فاس، وانا غنشوف لكم الا كانت توصيل راني غادي نقولها لكم. والمهم البنات اللي بغاتها تواصل معايا ان شاء الله يا ربي نوجدوها ليها، لانهم هادو كيتخدموا sur commande البنات، حتى كيطلبوهم لراجلي عاد كيصوبهم. المهم البنات اللي ما عارفينش الخدمة د راجلي راه tapissier، كيصوب داكشي ديال الافريشه كاملة. ومرة مرة اختي فاش كنطلبوا هكا على الحاجة يعني كيبقى دايرها في بالو حتى كيجيبها ليا وصافي. المهم بدينا كنقادو شوية الدار بشوية بشوية. الدار هكا اللي كرينا، ما بغيناش نقادو كلشي، راكم عارفين الرحيل صعيب وكل دار كي كتلقايها دايرة، داكشي علاش ما بغيناش نقادو كلشي في خطره. والمهم اللي بانت لنا شي بليصه هكا خصها تقاد وما تكونش هكا بشي تكلفة غالية وهذا صافي كنقادوها. هادشي اللي كاين البنات. بالنسبة للبنات الجداد اللي دخلوا عندي وما عارفينش هكايا القناة ديالي انا تنعرفهم عليا وصافي. المهم البنات من بعد ما مسحت البوطه جيت مباشرة باش نطيب هكا شي غديوه، كاينه غير انا والبنات غيجيو هكا مع من المدرسة. اليوم راه كنصور لكم من نهار الاربع، غيجيو هكا مع 12:30. كيخرجوا مع 12:30 نهار الاربع. صافي قلت نوجد شي غديوه هكا بالزربه باش من يجيو يلقاو الغديوه واجدة نتغداو، لان راجلي من اليوم ما يتغداش معانا، عنده الصراحة شي شغال. صافي قال لي غير يعني غير كولوا نتوما راه ما غاديش نجي للغدا. صافي طيبت غير شوية غير على قدي انا وبناتي وصافي. راه حتى هما ما كياكلوش شي ماكله، عندهم ماكلتهم الصراحة قليله. راكم عارفين الوليدات راه تيبغيو غير داكشي ديال السقاطه وما كيديوهاش في هادشي ديال الخضرة وهادشي، راكم عارفين. والمهم البنات درت بصيله حطيت عليها كطريف ديال الستر، صافي درت العطريه الربيع الثومه، وهنايا راني قطعت الخضرة هكا غير دوائر دوائر، وبغيت نبدل شوية من الشكل ديال الطاجين. الصراحة قليل فين كندير هاد الطاجين هكا بطاطا مدورة، اكثرية تندير هكايا طويلة. ايوا صافي بديت كنستف هكايا في الطاجين. كيف قلت لكم درت بطاطا، درت خيزو، درت مطيشه، وغادي نزيد شوية ديال الجلبانه من الفوق هكا من فوق داك الدجاج. جا طويجين زوين الصراحة، جا بنين معلك زوين، غير نقصت عليه الصراحة البوطه، ما خليتش عليه البوطه مجهده. البوطه مجهده كنخليها عليه غير فاش كيكون هكايا كيتقلى في الاول، باش داك المريقه دغيا دغيا كتطلع ليه فيها هاد الغليه. البنات كنت كنصور، انا صوبت شليضه وصوبت زعلوك باش غادي نحط هكا الطواجين في الطبلة ونرافقوا ديك الساعات عاد نصور معاكم. المهم كنت كنصور داكشي وبان ليا partager معكم هاد الحيلة هادي اللي كندير انا كل عام. كنبقى ناخذ القوام ديال السفوف اولا سلو، كل واحد وشنو تيقول ليه. كنبقى ناخذ كل مرة كنخطف حويجه. مثلا هاد المرة انا شريت كيلو ديال الكاوكاو، كيلو د الكاوكاو، عاوتاني واحد ل4 ايام ولا 5 ايام ونشري واحد الكيلو د الزنجلان. كل مرة كنخطف حويجه، كنشيط صريف وكنحاول نخطف حويجه. المهم البنات انا خديت هنا كيلو ديال الكاوكاو الاحمر. بالنسبة للكاوكاو الاحمر دابا راه داير 660، انا خديته 660، وكاين اللي كيبيعوا ب 650، كاين اللي كل واحد وهذا على حسب. المهم انا الهري اللي كناخذ من عنده كيبيعوا ب 660 وكيبان مزيان، راه ضروري كيكون فيه شوية ديال النقا. انا دابا نجبد هكايا شي حاجة باش نقي، نجبد شي طبسيل ولا شي حاجة باش نقي هادشي. صافي ونخبطو عاوتاني، نخطف شي كيلو ديال الزنجلان، كل مرة شوية ديال النافع، مرة هكا شوية ديال القرفه، حبه حلاوة، راكم عارفين المسكه الحرة. كل مرة نبقى نخطف حويجه، مرة هكا اللوز، حتى نكمل القوام كامل اللي خصني ديال السلو ان شاء الله ون partager معكم. راكم عارفين صحاب القنوات ضروري خصهم ي partager و الحاجة قبل ما يكون الوقت ديالها، يعني التحضيرات ديال رمضان ان شاء الله غيكونوا في هذا الشهر ديال 2 ديال شعبان، كيكونوا التحضيرات ديال رمضان في الاول ديال الشهر، راكم عارفين، باش اللي باغي يدير شي حاجة ولا اللي باغي يستافد من شي حاجة ويعرف كيفاش كدير تصوب، ولا اللي عمرو صوب شي حاجة كيستافد من المعلومات ديال واحد اخر. ايوا صافي البنات، انا المهم قلت لكم الحيلة ديالي اللي كندير. بالنسبة للبنات اللي تيجيهم هكايا القوام ديال السلو غالي، يديروا حتى هما بحالي ويبقاو حتى هما يخطفوا كل مرة شوية هكا. واحد قلت لكم 660 واحد 3 ايام ولا جمعت واحد الصريف صافي وما درتش في الصندوقه، قلت غادي نصوب سلو هو الاول باش ن partager معكم في القناة، وان شاء الله عاد نكمل في الصندوقه ديالي. ايوا ان شاء الله يا ربي تكون الفكرة عجباتكم. ايوا صافي البنات، هنايا راني حطيت الغديوه، رافقتها هكا بشوية ديال الشلاضه ديال المطيشه والخيار والخس وشوية ديال الزعلوك حتى هو درتو، وخبيز والماء بطبيعة الحال. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. نتوما تشوفوا الطويجين ديالي كيفاش جا من بعد ما طاب، جا الصراحة زوين، راه باقي كيغلي. ولكن شوفوا البنات راني ما درتش الطاجين منه للطبله، باش ما تقولوش ليا راه غادي تحرقي الميكه ديال الطبلة ولا شي حاجة. واخا باقي كيغلي درت من تحت منه الطبسيل، ها نتوما شفتوا درت من تحت منه الطبسيل. ديما الطاجين انا كندير من تحت منه الطبسيل، لان الطاجين تيلصق على الحاجة، راكم عارفين الا حطيتيه فوق شي ميكه ديال الطبلة ولا شي حاجة كيلصق. ايوا صافي البنات، هنايا جيت باش نقي داك كاوكاو ونوريكم شنو تيكون فيه. بالنسبة للبنات راه عندي بنات متبعيني، راه تقريبا نقولي كاين اللي عاد جوجات، كل وحده وشنو. كاين اللي ما كتعرفش طيب كتبغيني ن partager معاها الافكار ديالي، كتبغيني ن partager معاها هكايا الشهيوات، بزاف د الحاجات. داكشي علاش قلت نوريكم البنات شنو تحيدوا منه. كاوكاو ديال النقا كيكونوا فيه شي حبات هكايا يابسين. مكمشين، هادوك صغيورين، هادوك راه بلا ما يعني ما كيصلحوا حتى شي حاجه، هادوك كيتحيدوا ولا شي حجر حتى هو كيتحيد. ايوا صافي البنات، هنا راني خرجت في العشية ومشيت تقديت شي حوايج وجيت باش نبارطاجيهم معاكم. كيف كتشوفوا مشيت اختي، المهم حنا عندنا فاس هنا السعادة، اللي الناس ديال فاس يعرفوا السعادة فين كاينه. مشيت للسعادة خديت اختي شي حويجات كانوا خاصيني انا والبنات. شوفوا البنات، خديت هاد التقيشرات على حسب البرد، راه دابا ما شاء الله واحد البرد، اش غنقول لكم، راه ما يمكنش، واحد البرد راه بزاف. المهم خديت هاد التقيشرات، تتقولوا لي كيفاش جاوكم. خديت ليا وخديت لبناتي، انا خديت وحدين هكا في ال rose، وبنتي اختارت هادو فيهم ال rose وال gris. كل واحد اختي اختار التقاشر ديالو، زويونين سخيخنين، هادو غير ديال الدار، غير ديال الدار اختي، ماشي ديال الخروج ولا شي حاجة، ديال الدار ما يجيوش، راكم عارفين هادو غلاضين وفيهم هادوك اللعيبات هكايا في التحت ديال الرجل ديال بلاستيك. وبنتي وحده اخرى اختارت هادو اللي في ال rose، حتى هما الصراحة زوينين، هاد اللوين قرابين لدياولي. المهم انا تنبارطاجي معكم من المشتريات ديالي وصافي باش نكمل لكم الفيديو. شفتوا البنات شحال زوينين هكايا تلبسوا في الدار، والله الا البنات راه كيسخنوا الرجلين. لبسناهم ما داك الساعات لبسناهم، ما خليناهمش زعما محطوطين ولا شي حاجة، راه البرد. وانا خديت هاد التقيشرات هادو على حساب السبرديله، كيجيو زويونين هكا هاد التقيشرات مع السبرديله. خديت اللون الكحل والبيض وال gris، كيجي فيهم هادوك التل هكاك من الفوق، كيجيو زويونين. هادو البنات راه دايرين 10 دراهم الوحيدة، 3 بهم راه دايرين 30 درهم، راهم زوينين البنات هكا تيجيو في الشكيل. انا نحل لكم تشوفوا كيفاش دايرين باش يبانوا لكم مزيان. الصراحة كيجيو زوينين. انا ديما كل عام كناخذ بحال هاد التقيشرات هادو، تيجيوني زوينين مع السبرديله. العام اللي فات كنت خديت وحدين فيهم داك الصديفات، ماشي صديفات، فيهم عقيقات، ولكن ما الصراحة منين تجي تحني ولا شي حاجة تيعذبوا، ما زوينيش نهائيا. واصلا ما بقاوش الصراحة، مشاو شي تلف شي تقطع صافي، ما بقاوليش التقاشر. ايوا قلت اختي نمشي ناخذ وحدين هكايا نلبسهم في الدار، وحدين هكايا نبقى نخرج بيهم. وبالنسبة لبناتي راني خديت ليهم الليبات، ها نتوما البنات زويونين هاد الليبات، فنين فيهم داك نونوس هكا في الرجلين. المهم خديت لهم وحده في الابيض وحده في الكحل. هادو خديتهم لهم قصارين، وحدين خديتهم لهم طوالين هكايا، زعما انا صافي احتاجوا غير هادو حيت عندهم واحد جوج وحده اخرين، يلا خديتهم لهم من الخورده صافي. ودابا قلت ناخذ لهم وحيدين جدادين باش يبدلوا. قلت لكم البنات يلا خديتهم لهم من الخورده الاخرين ويبدلوا بهادو، وان شاء الله عاوتاني العام الجاي الا بقينا بالحياة بطبيعة الحال. خديت لهم هادو شوية كبارين يعني باش نتهناو شوية من اللايبات، ما نبقاوش كل ساعة كنشريو وصافي. هذه البنات فيها les strass، جاية كتجي زوينة في اللبسه. هذه كيكونوا les strass ماشي من القدام، من رجل اللور. وهذه خديت لهم فيها البابيون، وحده المهم تاخذ وحيده اللي فيها les strass، وحده اللي تاخذ هذه اللي فيها البابيون. هذه فيها البابيون من رجل القدام، كيجيو زويونين هكا مع الجوبات، مع الصايات، كسيوات، كيجيو زوينين في اللبسه. ايوا المهم البنات بغيت نبارطاجي معكم هكايا شنو شريت وصافي. وخديت البنات هاد الصوفيطمات هادو زوينين، وحتى خديت شي حوايج مهم ما بارطاجيتهمش معاكم راكم عارفين. وهنا البنات خديت واحد ال body بالسروال هاك تيتلبسو غير من التحت، غنوريكم كيفاش كيجي. شفتوا كيفاش كيجي في اللبيسه، انا غنوريكم كيفاش. فيه هكا من التحت داك الثوب مخطط، ومن الفوق فيه هكا بحال الشبكة، وحتى في اليدين. المهم فيه جوج ديال الثواب، فيه ثوب مشبك وثوب مخطط من التحت، كيجي زوين في اللبسه. صافي خديت هذا وبالسروال ديالو. دايرين البنات هادو البوديات بسراولهم دايرين 100 درهم. المهم الاثمنه ما عارفاش الصراحة كلشي، لان صافي راجلي خلص اللي خلص، انا غير اللي هكا من كانوا كيتحاسبوا شي حويجات سمعتهم وشي حويجات ما سمعتهمش. بالنسبة للبنات الليبات دايرين 30 درهم الوحيدة، وبالنسبة للصوفيطمه دايرة 35 درهم. صافي البنات هادو هما الحويجات اللي خديت. ان شاء الله يا ربي يكون الفيديو عجبكم، تكونوا استفدتوا منه شي حاجة، وما تنساونيش من les likes والتعاليق زوينة. السلام عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله.